يا ولاد الذين، يا ولاد الذين، ما هو لما احنا نقول تشتري العسل دايما من مصدر موثوق منه، فاحنا يا جماعه بنتكلم بكل مصداقيه وبنتكلم معاكم بحقيقه مثبته، لان في كتير للاسف الشديد بقى متمرس جدا في تصنيع العسل. هثبت لكم حاجه دلوقتي انا ما كنتش حابب اعملها قدام الكاميرا، ولكن انا من باب ان انا لازم اعرف الناس ده بما يرضي الله، لان انتوا عارفين مين محمد محمود ومين عسل نحل التسنيم. بس انا حابب اثبت لكم حاجات كتيره قوي بتحصل واسعار غريبه احنا بنسمع عنها، ما ينفعش تبقى كده. اولا دي ماده شفافه لزجه، تمام، زي العسل بالظبط. القوام بتاعها تمام ما شاء الله لزج. طبعا دي علشان كانت محطوطه تبريد شويه فايه تقيله، هي هتخف. فدي هنعمل فيها ايه؟ دي معانا لون بني. كل اللي احنا هنعمله يا فندم ان احنا هنضيف كل اللي احنا عملناه اللي احنا ضفنا اللون، ونبدا بقى ايه نقلب. علشان اللي عايز ياخد عسل سدر اصلي انا تحت امره، يعني لازم يعرف ويشوف الفرق. لازم طبعا نظبط كميه الالوان اللي احنا حاطينها. اعتقد ان هي محتاجه لون تاني، صح كده؟ محتاجين نزود شويه في اللون. ده بجد على فكره يا جماعه، والله انا اول مره اعملها، اول مره بجد، يعني حتى اعملها تيست كده ما بيني وما بين نفسي، قلت اعملها معاكم علشان نشوف الدنيا فيها ايه. والله ده بحقه حقيقي. محتاجين، معلش يعني محتاجين الالوان علشان نعرف نقدر نوصل للون بتاع الصدر اللي احنا عايزينه. طبعا ده كده ممكن يبقى لون بردقوش شغال، ممكن يبقى لون حبة بركة، مش هنقول لا. طبعا في الوان تانية صفراء اللي هي اللون العسل بالتحديد، ولكن هنحتاج بس شوية تقليب. فيما يبدو ان احنا كنا عايزين لون اكتر. معانا عسل سدر والعياذ استغفر الله، يعني شوفوا القوام واللزوجه. طبعا هو محتاج نلعب شويه في الالوان، فانا علشان يعني مش عارف اللون هيبقى ازاي، فاحنا معانا درجه لون جميله قوي. يعني اللون اللي معايا خلص. اللون خلص. كنت شاري كتير، يعني كنت شاري حاجه بسيطه كده، موجود يا فندم عند اي عطار. الموضوع ده كله نص كيلو اللي احنا بنعمله ده مثلا مش هيكلفني 30 جنيه. بكام بقى النص كيلو؟ العب في السعر براحتك. طب ممكن نحط اسانس عسل. انا برضو معانا، هو بس حاجه بسيطه ايه من اسانس العسل، يعني برضو ده بيتباع على فكره. ماشي، تروح على العطار كده ولا اي حاجه، ده نحط مثلا ايه كام نقطه بيدي التذكره بتاعته. كل حاجه يا فندم موجوده. علشان كده بالله عليكم اللي يشتري العسل لازم يكون بيشتريه من مصدر موثوق يا جماعه. ما تجريش ورا العروض والاسعار والحاجات دي، قد ما تدور على حد عنده ثقه، حد ثقه ومصدر موثوق. طبعا انا قلبت اهو، اللون بقى عسل سدر، سبحان الله. طيب احنا نعمل بقى كده ايه القوام بتاعنا. شوف القوام، الله، ايه ده؟ ايه القوام ده؟ عسل سدر تقيل جميل جدا.
وحسبنا الله ونعم الوكيل. طب انا ليه مزاج ادوقه بصراحه، يعني انا ليه مزاج انا كمحمد ادوق. يا ولاد الذين، يا ولاد الذين، يا جماعه بالله عليكم، اولا ما حدش يعمل الموضوع ده ولا حد يفكر انه يعمل الموضوع ده. انا عامل الكلام ده مخصوص علشان اثبت لحضراتكم ان الغش كتير. ما تجريش ورا اي حد وخلاص. للاسف الشديد الطعم طعم عسل والقوام قوام عسل، لكن ملوش دعوه اصلا بالعسل. العسل واللبن من اطهر الحاجات اللي خلقها ربنا سبحانه وتعالى. ملعون اللي يقرب لهم. من غشنا فليس منا. الا الغش، الا الغش، الا الغش. كان معكم محمد محمود. عسل نحل التسنيم، دائما فخامة المنتج تكفي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.